وقفوا الحرب، ما بدنا نموت. أنا بدي أرجع لبلدي، حقي أعيش فرحانة مثل كل أولاد العالم. من حقي أنا أعيش ببيت بسوريا وما أعيش بالمخيم. وقف الحرب، بدنا نعيش بسلام. حقي أنا أعيش بأمان. من حقي إني أتعلم. تعلموا مشان نرجع نعمر سوريا. خليهم قويين مشان يرجعوا يبنوا سوريا كلها. لازم نرجع على سوريا متعلمين. لا تستسلموا وضلوا قوايا.